صمت يوفي لو يعد وعد هذا العراقي هذا من سمر وأكل بالحرب والشدة صمت يوفي لو يعد وعد والله العراقي هذا من زاخل البصرة طلع شعب العراقي مركع بالكاس غير مقتنع هل ضد كل ما يقال هذا العراقي يا بالعراقي نتكاتف نجيب النصر الساحة واحد هم نسر الوطن صار لجاء